سمع الله لمن حمده ربنا إلى سلسلة الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى يومئذ Acaso por izquierda, acaso por izquierda. الحمد لله، اللهم لك الحمد، اللهم لك الشكر، اللهم لك الحمد والشكر والمنة. اللهم اغفر لنا، اللهم ارحمنا، اللهم تجاوز عنا، اللهم ارحم امواتنا، اللهم اسكنهم الجنة، اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، اللهم اصلح لنا الذرية، اللهم اصلح ذرياتنا واصلح حالنا، اللهم ما كان مريض فاشفه وما كان مهموم فاجعل همه يا حي يا قيوم يا رب العالمين. اللهم هد في سر ابنائنا يا الله وخذ بايديهم الى ما فيه صلاحهم في الدنيا وفي الاخره. اللهم وفقنا الى ما تحب وترضى، وصلى الله وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
لا